كان لقيت روحك تلعب في ستاد فيه ثلاثة جهات أكاهو، والجهة الرابعة فيها bâche أكحل، ورا الجول فيها bâche أكحل، والجمعية تلعب contre هذه تلبس بالابيض، وعندهم joueur أصلع numéro 7 واسمه ايزي، وجمعية فيها زيكزاك أحمر. أعرف راك ماكش باش تربح، يا باش تعمل X يا باش تخسر. هذا كان سلكتها خذيت point برك. وهذا اللي صار للريال contre رايو فايكانو، عمل X وجاب point بالسيف رغم برشا فرص ضيعهم الريال. اما اذا كانت تمشي تلعب contre سيلتا فيغو وفي ستاد سيلتا فيغو و contre بورخا اغليسياس و contre ياغو اسباس وتربح بالاربعة وليفاندوفسكي مركي ثلاثة بونتو، معناها برشلونة بدا يمشي في السكة الصحيح بعد خسارة كلوب بروج وعودة ليفاندوفسكي للهجوم. ما زالت مسيرة التسلل راوه، اما برشلونة سلكها في 3 points، وبعد خسارة الكلاسيكو يرجع يقلص الفارق contre ريال مدريد بثلاثة نقاط. المرة هذية العام هذا لا ليغا مولعة نار.